وفعلا داكشي اللي كان، الحسن الثاني انتقل لعنده ومشى لعنده في زيارة ماشي مرة ماشي جوج. والحسن الثاني كان معروف أنه كيقدر العلماء والشيوخ بصفته أمير المؤمنين وحامي حمى الوطن والدين، فكان عنده واحد يعني كان كيحترم الشيوخ وكيسمع ليهم وكيتناقش معاهم. هاد الشيخ بن الحبيب جاب معاه الطلبة ديالو والدوزان ديالو ال matériel من ماء مقري وبخور وتعاويد وما جاورهما، وقصدوا القصر وبقاو تما ايام، عده ايام، والقصر تتلى فيه ايات من الذكر الحكيم، وكيرشوا جنبات القصر بالماء المقري، وبقات عده محاولات، عده ايام، اسابيع، حتى واحد النهار الشيخ محمد بن الحبيب غادي يبلغ الملك الحسن الثاني ان اللي ساكن هذا القصر هو ملك من ملوك الجان، وخبروا قال له هو ملك وانا ملك، ما يمكنش جوج ملوك يسكنوا في قصر واحد.